واحد تغرم بالمسرح ما عادش ينجم يفك روحه من المسرح، تحسها كأنها حلمة، دخلت في حلمة ما عادش تنجم تخرج منها الحلمة ذيك. أنا خاطيكم مش منكم، مش ننطق حر، وكان عندك حاجة حاسبني. أنا محمد أمين غزايل، عمري 20 سنة، ونعمل مسرح ومغروم بالمسرح برشا برشا برشا، ووقتي الكل مخصص للمسرح. ياجو الشخصية الأولى اللي خدمتها في المسرحية عطايل، خدمت الدور كما يلزم ووصلت به للوطني. أول مسرحية شاركت فيها ما خديتش حتى جايزة، مثالي مسرحية خديت أفضل ممثل على مستوى جهة، ومن بعد أحسن ممثل على مستوى إقليم، وقاعد نطور في خدمتي بشوي بشوي. بكري les jeux dramatiques اكتشفت انه عنده مقدره رهيبة على التركيز وعلى التذكر، فخدمت له على الجانب هذاك، تجاوز ربما الصعوبات اللي عنده تجاوزها. فما groupe كامل يعني معانا، يعني الولاد الكل معاونيني ومعاونين بعضنا. كي يبدا واحد عنده مونولوج في عود سي فتحي هو اللي يعمل الاخراج، ولا انا نعمل الاخراج لاي فرد فينا. مع بعضنا ديما مع بعضنا، مش كان في المسرح، لمنا في كل شيء من الممين في البيت في الخارج. يخدم مسرح برشا و animation بالاكثريه مسرح، وتبارك الله عليه. ديما نخدموا مع بعضنا في التنشيط، ديما نخدموا في المدارس الريفية اكثر حاجة، وال groupe هذا الكل ان شاء الله نجموا نوصلوا حاجة باهيه برشا. بس قاعدين نحضروا في خدمة ان شاء الله المونولوج نتاعي ان شاء الله نوصل بيه للوطني ونشرف سليان. ما نحبش الشهرة، يعني نحب نتشهر كان بخدمتي اكاهو.